تمجد لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام المرسلين خاتم النبيين كلمة توحيد لا إله إلا أنت واحدا لا ثاني لك محمد رسول الله إمام المتقين رسول رب العالمين كلمة تمجد لا إله إلا أنت نورا يهدي الله لنوره من يشاء محمد رسول الله إمام ভিডিওটা ভালো লাগলে সাবস্ক্রাইব করে দিবেন।